السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا بخير. دولة جديدة، فيديو جديد خوتي، وعاصمة تاع دولة جديدة، عاصمة تشيكيا براغ. بعد جرجيرة طويلة دامت 12 ساعة خوتي في البيوس، في FlixBus كيما مداري، وصلنا للعاصمة براغ خوتي. العاصمة اللي صنفوها مؤخرا هي أحسن عواصم أوروبا وأجمل عواصم أوروبا. découvrons هذا ensemble، est-ce que مدينة براغ صراحة تستاهل هذا اللقب تاع أجمل عاصمة في أوروبا ولا العكس؟ اول حاجة ديروها خوتي توصلوا هنايا لبراغ وتشيك عامة هي تغيير العملة. شوالا في الامر هذا تاع تغيير العملة كاين بزاف النصب هنا في براغ صراحة خوتي. كاين زوج انواع تاع النصب. كاين نصب لي تلقوا الناس برا قدام les bureaux de change يعطوكم، يعرضوا عليكم مبلغ زعما شوية اكثر من هذاك اللي يعرضوه عليكم في bureau de change. انت تطمع تقول oui منا تمد لهم، يعطوك اوراق مزوره خوتي، ولا يعطوك même pas عمله، يعطوك عمله تاع la Pologne ولا انت ما على بالكش. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة les bureaux de change كاين بزاف هنا في centre-ville هنا في براغ. كاين هنا قلت لكم بزاف في centre-ville، دوروا لك تشوفوا اللي يعطيكم اكثر، parce que كاين اللي يعطيكم 25، كاين اللي يعطيكم 24، كاين اللي يعطيكم 23. نتوما دوروا شوفوا اللي يعطيكم بزاف صرفوا عنده وكملوا la journée تاعكم tranquille. وتشيك خوتي انضمت للاتحاد الاوروبي في 2004، ولات عضو الاتحاد الاوروبي، بصح ما بدلتش العملة تاعها، راه عندها العملة تاع كورونا كيما هضرنا. mais اللي يكون عنده فيزا شنغن وكاع ينجم يجي لبراغ. براغ مدينة والله روعه خوتي، اللي زعما اللي يكون عنده وقت طويل وعنده فيزا طويلة وكاع ما يراطيش براغ، parce que براغ يحس روحه باللي راه في مدينة شغل différente والله على الاخرين. صراحة انا حسيتها كيما هكا. هنا كتبغوا تصرفوا خوتي الدراهم في ال bureau de change وكاع، يعطوكم واحد الورقة في البداية تسنيو عليها بلي انت راك موافق على هذاك المبلغ هذاك اللي زعما يعطوه لك وكاع. كنا هضرنا شحال يدير الاورو، 1 اورو دير 24 ولا 25 كورونا. ايا يعطوكم دراهم باش تعرفوهم كي دايرين وكاع. كيما هذه 1000 كورونا شوفوا كي دايرة، وكاين 200 كورونا، هيا نوروها لكم باش تعرفوا الدراهم كي دايرين، باش هما هيا لا 200، هذه 200 تجي دايرة كيما هكا. هاي ما 100 اورو تجيب لكم زوج تاع mille كيما هادو، و 400 ولا 500 ولا على حسب الصرف تاعكم اللي صرفتوه. هذه هي. والدولة تاع تشيك مين شافت بلي كاين نصب بزاف في هاد الصوالح وكاع، même les bureaux de change وكاع، داروا قانون بلي même انت تسني على هذاك ال papier وكاع بلي انت راك موافق وكاع وتخرج من ال bureau de change وكاع، عندك 3 سوايع في يدك تنجم تعاود ترجع تعاود ت récupérer دراهمك. هذا قانون خرج في 2019 باش يحموا شوية السياح من هذا النصب وكاع. هذه هي اختي. هذا المحل خوتي اللي راهم مورايا تاع الاكلة الشهيرة تاعهم، هذيك اللي راهي الفوقا تصاوير عجينه يعمروها لكم بالنوتيلا ولا اللي تبغوا، fraise، نوتيلا، صوالح، طيارات، la crème. كي تجوا لبراغ اللي تسيو هذه الاكلة، sinon ما درنا والو. غادي ت préparer الحاجة ديرها ليه توجدها لهادي، وهذاك نورو هنا العجين دوراه ديرها في هذا يولي كيما هذاك ليها، وهذا راه يتخرج فيه، راه يدير فيه هنا كيما هكا، وهنا يطيب. دوك كنشوفوها كي دير له تقطعه، voilà تقطعه تدوره هكا، و après ديرة دوره دور دور دور، حط داك الحاجة voilà، و après دير له هذيك العفسة تاع روح وروح، ايوا ومن بعد تحطها ليها كيما راكم تشوفوا، ومن بعد يجي هنا يولي كيما هكا يطيب، ومن بعد هذاك يطيب تحطها ليها، ومن بعد كي تحطها ليها كي يكون كاين la commande ولا هذيك هي هذيك ت préparer يه بصوالحهم ليها، pistache، صوالح، شوكولا، عامينو. voilà جربوا هاد الاكلة تاعهم اللي قلت لكم عليها، هذا جربوها ونشوفوها كي دايرة. انا لداخل خوتي في مقر الرئاسة، تدخل الدخلة gratuit خوتي، دخلنا لداخل. ها هذا خوتي شكون البلاد اللي تخليكم تدخلوا كيما هكا مقر الرئاسة تاعهم. كاين انجليزية موراها راهي، كاين طله مليها، نروح نشوفوا الدعوة كي دايرة. هذا القصر هذا خوتي اللي دخلنا له في رحبه، القصر تاع الرئيس كما قلت لكم، كانوا فيه الرؤساء من قبل ثاني تاع الاتحاد السوفيتي وتاع تشيكوسلوفاكيا وكاع، قبل ما تحرر تشيك كنا هضرنا على هذا الامر déjà. وهذا مبني من القرن التاسع خوتي، القرن التاسع، حاجة قديمة بزاف، عاودوها بدروها سقموها وراهم يدخلوها السياح هنا، راك تشوفوا. هنا mes amis رانا فوق الجسر تاع تشارلز كما يقولوا هنايا، من اشهر جسور هنا في اوروبا وفي العالم ومن اقدمهم ثاني. tourn او شحال من فيلم هنا فوق هذا الجسر، نجمش تراطي الجسر كي تجي لبراغ ما يخواش كاع la journée. راكم تشوفوا هنا كاين les artistes، كاين هذوك اللي يضربوا الموسيقى وكاع، حاجة روعه. هنا في براغ خوتي ثاني كاين ثالث اقدم ساعة في العالم، الساعة الفلكية تاع براغ. شكون اللي ما يعرفهاش؟ كاع le monde يجي على جال هذيك الساعة باش تصوروا قدامها، و chaque une heure زعما كل ما تقفل pile 11 pile 12 pile ولا يخرجوا منها واحد علاش رانا نهضروا، نروح نشوفوها tout de suite. Allez. Voilà هاي الساعة اللي قلت لكم عليها خوتي، راك تشوفوا البوندا هنايا، هادو كاع راهم يقرعوا للساعة تخرج هذوك الصوالح اللي قلت لكم عليهم. الو نية مساكن، هذه هي. هاي خوتي c'est bon، قفلت 12 pile، دوك تبدا تخرج في الصوالح. راهم الشعب activa تليفون تاعه. مصالح الى يبانوكم هادو راهم تلايمين عليهم ومنو. Voilà هنا خوتي رانا في اشهر شارع في براغ، هو الكبير كاع في براغ. كي يكمل كاع عليها نلقوا هذاك ال musée هو الكبير كاع هنا في براغ تاني، شغل العربي المهيدي تاعهم. هنا يتجمعوا كي يبغوا يديروا مظاهرات ولا يبغوا يديروا اي حاجة، هنا يتجمعوا كاع. هذه هي. هنا خوتنا وحبابنا رانا حدا Dancing House، شغل جاية ترقص. هذا ال bâtiment من اشهر البنايات هنا في براغ، ننصحكم بالزيارة تاعها. هنا يجوا بزاف صحاب الانستغرام يتصوروا قدامها. هذا اللي راه مورايا تاع العالم تاعهم الكاتب كافكا، كان يكتب الرواية تاع الخوف. هذا الراس تاعه داير هنا تمثال parce que هو معروف بزاف هنا في تشيك وفي براغ. وتلقوه هنا هذا ال poteau اللي كتبوا فيه، هذا ال poteau تلقوا فيه واحد العفسة هذيك تسكانوها تخرج لكم كاع المعلومات وانت زاد وانت مات وين عاش وكاع. وهذاك اللي راه هنا هذاك centre commercial اللي بغى يتنزه ويشري كاع. كاين واحد العقبة كما راكم تشوفوا كاع الناس هاوده، انا طالع وحدي هما بوندا وانا وحدي شاشره. ايوا دوك نوصلوا لفوقها نوريكم براغ من الفوق كي دايرة. اوه ديروا abonner معكم، ديروا abonner حسب زعما c'est bon كاين غير طلعه فاهمين، زعما الطلعة كملت c'est bon. ترد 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 هل الطلعة اللي طلعت مع هذا الدرج من امامكم متهوده من ورائكم. حنا ما نولوش نروح، حنا نطلعوا ما نولوش. هنا رانا حدا واحد الخشه ولا سقيفة ولا ça dépend كتسموها mes amis. راكم تشوفوا هاي لهنا راهم يقارعوا هادو. تتمشى بال feu rouge وال feu vert. هنا كيكون عندهم feu vert، تحت يكون عندهم feu rouge، والعكس صحيح، كي يكون تحت feu vert هنا يكون feu rouge. تما يفوتوا بالواحد، تفوت سقيفة تفوت غير واحد ولا الخشه. دوك نهودوا ونشوفوا واش كاين. هنا دروك راه عندنا feu vert خوتي كيما راكم تشوفوا، نقارعوا هذوك اللي بقاو في الوسط كشيبانيه ولا هيا سير هيا ونهودوا. هيا بسم الله نهودوا بالواحد دروك. allez خش تفوت غير واحد. voilà دروك فتنو دروك كي تدور انا ولا دروك هنا feu vert. دوك يطلعوا دروك هادو، نعاودو نطلعو pardon. انا هنا le bouton دروك نعاودو نطلعو ولا feu vert، ولا feu vert عندنا راه feu rouge دروك طالعين تيا يتعينو ولا ايوا راهم يقارعونا الفوقان. اي c'est bon. ايوا كيما شفتوا حاجة صغيرة mais تجيب ال tourisme وتجيب تولي حاجة charme في هذيك المدينة، فهمتوني؟ هذه هي. ايا نكونتينو دروك الجولة تاعنا هنا في براغ اللي قربت تكمل. malheureusement مدينة فيها بزاف صوالح، فيها بزاف صوالح تشوفوهم خوتي. رانا نديرو اللي علينا، رانا نوريكم ال max. ايوا كي ال batterie تحبس تكمل الغالب. ايه اخوتي منا ما بقى لي غير نقول لكم تبقوا على خير. هاونا ال bus FlixBus الراعي الرسمي تاع الخرجه تاعي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، تكون عجبتكم المدينة. انا صراحة عجبتني روعه ما شاء الله. ايوا نتلاقوا في فيديو ان شاء الله واحد اخر و aventure واحد اخرى. تهلاو في رواحكم.